فايت فوز واطلع. انت شعارك كاتبه على كنستا. فايت انا هي اعمل لك يا شعار. لا لك شعار. ورجيهم على كنستا يا جماعه بلا مقدمه بلا شيء، انا فايت اربح واطلع دغري. هلا شو كنت عم تقلي؟ شو اعمل له؟ ورجيتني صورة واحد إيه. على اساس انا بكره وانا ما بكره، إيه. قلت لي مساك نزاع وراءه. ايه عم نزاع بحاول. وراي. حطوا له اياها بالمونتاج. لا، تخيلوا هذا تخيلوا هذا يفوز عليه. هيك اليوم لازم رجعنا نكسب. لكم يلا. بحلقة جديدة مع ام الروح. ما في هلا داعي نعرفكم لا انا زمان فلتت معي اول حلقه ما بقدر. ام النور. النور على والله كيف هيك شغله. بلش. هي ما حنقولها اوفر، بس عم فند النكت الاوفر. بس فيني الا شغله. ايه. انا اليوم عامل نيو لوك بس مشانك صراحه. قالوا لي ريهام رح تدغري. يا ريتك مع حلقات كانوا حلوين شعراتك كمان. اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. بس لا يعني بس سابق لك الله كله. يخلينا اياك يا رب. بجد. ار يو ريدي؟ بدك تفرطي من الضحك. يلا اوكي. وهلا مع فقرة نكتة منكوتة، اللي بيحكي نكتة وبيخلي الضيف يضحك بيكسب نقطة. مرة واحد ندل قاعد مع رفيقه متوفي ابوه. قال له يا زلمه كثير متضايق وزعلان انه توفى ابي. قال له انا بدي اروقك، شو رايك احكي لك نكته؟ قال له احكي لي. قال له نوك نوك، قام اللي متوفي ابوه قال له مين؟ قال له اكيد مو ابوك. قال له نوك نوك اكيد مو ابوك. هيك قال له نوك نوك اكيد مو ابوك. هلا زبط. ايه يعني تخيل الجرس ضحك. هي نكته هي النوك نوك اجنبيه. بعرف انه نوك نوك. وريهام في عرق اجنبي. بعرف يعني شو هلا؟ ما خلص اوكي فرطت الضحك صار ساعة هو عم بيرجع لورا انت هيك قلبت، ضحك؟ ايه هي نقطة؟ هي صارت عن جديد هيك صارت متوزع. انا دغري فايت بالشغلات ايه. الاوفر فورا. ما عندي مزح. مرة واحد عنده مكتب عقارات فات على الحمام عمل شخة على العظم. هي هيك شو فهمي؟ باين دافع لك فادي منيح ما ضحك ولا رفت عينه يخرب بيتك. نقطة؟ طيب. في هيك مصطلحات قل لي من الاول. لا انا ما مرة صرصور سكر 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 فات على السوبر ماركت قال له شاخخ على أكبر علبة رفاف عنده. هي للأمانة لا هي الكلمة لسه أتقل من هيك أنا بس جملتها. حاولي انا بصراحة ما لك عم تستخدم المصطلحات بدي استخدم المصطلحات. لا هو شباب نرجع هيك رايقين. فسوتين عملها مع بعض. صار لا تكون خلصت النكتة عندهم. طيب كفي. فسوتين عملها مع بعض. ركز ركز. خلاص خلوني اعيد الكلمه. فسوتين خلاص. والله لازم اقولها كلها مشان تفهم علي. فسوتين عملها مع بعض. ايه اجت ضبطت. هيدا اخر مرة يا جماعة ان شاء الله. ديا ها طلعي معي انت لا تدي. ايه فسوتين عم يلعب مع بعض، اجت ضرطة تلعب معهم، قالت لهم لعبوني معكم، قالوا له لا والله، قالت لهم ليش؟ قالوا نحن عم نلعب على الساكت. هي مو ضحكة بس فيها ابتكار يعني. أنت اللي ضحكتي على نكتة السمكة بالزمانات ما؟ قال مرة سمكة عطست قالت له رفيقتها معك قنديل؟ منيح كثير مهضومة. ماشي. لا مو ماشي حالها. أنا بالسمك ما والله. عنديش يوم مرحبين. شو؟ معك قنديل؟ معك انت. في شغلة عن ريهام بتحب الشغل اللي هيك اللي بيشتغلوا بالميكانيك السيارات، تحب هذا مو؟ أي. طيب في ميكانيكي عم يجعوه خواصره ليش؟ ليش؟ ما بحسب الكليات. كليات او اتى مصيراته منزوعة. الله عليك يا أمير. خفي على خواصرنا معنا بحسب الكوليات. مرة تفاح فاتت تتحمى، أنا عم حاول أحكي نكت أكابرية. نعم. تفاحة فاتت بدها تتحمى، لقيت المي مقطوعة، قالت له ندود يعني؟
بتدود يعني. يعني بتاخذي اذني؟ لانه طيب دغري بتدود التفاحه. هي مو هيك. بلا لا دودة فاتت على الحمام، قام لقيت المي مقطوعة، حطت ايدها على خصرة وقالت تدود يعني. لا بس يعني مو هي النكتة. اسمعوا يعني هي ضحكتي له عليها. لا وضحكت لك عليها وانت روحت النقطة. اوكي تفضل احكي. ما بدي اياها من كتر مواثق يعني يلا تفضل. احكي لكم عن نكتي قديش انا ايه. نكت جايب لك انا. واو يعني. في واحد هو ورفيقه طالعين على الجبل، بس المشكله انه رفيقه بتأتئ ايه. ما بيحكي الجمله. طالعين هيك الشباب بنص الجبل، رفيقه صار يقول له نن قال لك شو نن يا زلمه خلص بس نوصل لفوق بتحكي لي. وصلوا لفوق قال له شو كان بدك؟ قال له نسينا الاكل. قال له الله لا يوفقك يا زلمه مدري شو. نزلوا بنزول، هن نازلين بنزول عم رفيقه بقول قال له لك شو يا زلمه خلص بس نوصل لتحت. هلا بتقول لي شو؟ قال له قصة قصيرة. وصلوا لتحت عمل شو كنت عم تقول لي؟ قال له عم امزح معك. والله حلوه. والله ما حبيت. ليه؟ مو حلوه. تذكري مش هذيك النكته اللي انا روحتها هيك؟ ايه. عم امزح معي. يا جاي ترجعيها؟ بس الحال راحت. فقرة التظبيط. هلا رح نشوف مين حيقدر يكسب نقط لما يتغزل بالضيف. سمعت انك كثير بتحبي القطط. يس. على فكره وانا كمان بحبه. ما اقتنعتي؟ حلو. لانه انا وياك نبدل بين بعض. تفضلي بس. اوكي. بس خلينا نفوت. شو اللي تغزل فيك؟ تعال. سبحان الله هالبنت بتقول للقمر قوم تقعد محله. انت عم تغزل بحالك هلا. لا بتقول يا للقمر خسارة قوم. القومة. بتقول للقمر قوم تقعد محله. يا خسارة القومة. انه انت احلى من القمر يعني شو بك؟ تقول للقمر قوم، ما هو انت للقمر اللي قوم قمت. تقعد محله. قالب برجك الاسد شيء؟ ما اختلفنا. لحتى كتبتها واقتنعت انه بتضحك. يعني شو الوضع؟ يعني ما ارجع للقمر. هي غزل بحالك مبدئيا. نقطة لديف. لا. قوم يا عادي قمر. مكانه. قوم يا قمر قوم. لا دقيقة دقيقة وقف التصوير. ما تفكري ما انتبهت لي؟ شو؟ شفتك شو عملتي اول ما فتحت على المكتب. شو؟ لا عن جد شفتك طلعية. شو هي؟ شفتك شو اخذتي عندي بالمكتب. شو اخذت؟ لك بس حرامية طلعية. شو هي؟ لا مو وقف التصوير. شو اخذتي من عندي بالمكتب؟ ما اخذت شيء. يا جماعة ريهام حرامية. ما عم بمزح معي. سرقت لك قلبك؟ حلوة. هيك الغزل بصير. هيك. والله العظيم اساطير. كان بدي اياها تتعب اكثر بس قلتوا لي. انت بتحب الفاست فود؟ ايه؟ انا بحب الفاست فود. بتعرف شو اكثر اكله بحبها؟ شو هي؟ الريهام برجر. ريهام برجر. انا برايي على الفسفور. انا حاولت اكتب هيك شغله بس ما طلع انه فود فادي فود بصير فاست فود. لا حبيني فاست قبل فود. يعني ما بدك تعطيني نقطة. لا. هيك عم تقولي اياها. لا. قد ايه 6-3؟ شو 6-3 بقى؟ وقاعد في احترام للقمر ولا شو؟ والله العظيم شو السقوط المرعب فجأة؟ كنتوا ماشيين سوا، شو صار؟ صار معي كسوف. بتعرفي انه اليوم كان شو بدي اقول لك يعني بصراحة؟ بتعرفي انه اليوم الصبح كان عندي فحص؟ لا. ما بتعرفي؟ لا. رجعنا خيارات متعدده حليتهم كلهم غلط ايه. لاني خياري الوحيد. انت هيك مربع. هاي همبرجر. اخ والله ما عاد لي حيل احكي اخر وحده. شو بده يصير اكثر من اللي صار؟ طلعي فيني؟ طلعي فيني منيح؟ على فكره انت لازمك دوبلير يتطلع بدالك ليه؟ لانه نظراتك خطيره. حبيت. اقول لك شغله وبلا نفس يعني هيك. حبيت. بس هي كاتبها لممثله قبل ما مين؟ شكله حاكيه. مين؟ دوبليه. انا؟ ريهام بتمثلنا كلياتنا. والله عليك. حلا.
خلص صدقت. بتعرفي انه امبارح كنت بالنادية ما؟ اليوم الامتحان امبارح النادية. اوكي. ما كنت قاعد هيك على البحر صافن هيك عم بكتب هيك شو بدي احكي بالحلقة. قام اشتقت لك قلت له يا بحر فيك توصل سلامي لريهام بدون ما اتأخر؟ قال لي لا لأنه سلامك حامي بخاف اتبخر. اخذها من رسائل نوكيا. بدي اقول لك حلوة ضحكتي. بدي اقول لك رسائل نوكيا. لا مو هيك. بحر البخر شوي قد ما شوي حامي. بحر البخر. ايه ماشي اوكي. بخر البحر بخر شوي لخر. بخر. معك قنديل؟ لا لا ريهام فادي فارق عنك انت يا زلمه خلاص نرجسيه. لا فارت لانك خربت شغله وحتخليها يشيلوها بالمونتاج. بعيدة ايه لو هي ما تشيلوها بالمونتاج. تعتقد ايه. طيب انت بتعرفي انت اصلك مصريه اول شيء تمام؟ انت سوريه اصلك مصريه، بتعرفي مين مدفون بالاهرامات الثلاثه اكيد. صح؟ ايه صح. انا بالنسبه لي ما في خوف بقلبي، ولو فتت على خفر وعلى الامن كلياتها رح كون اول من قرع الفاتحه عليك. حلو حبيت بس ما بتضحك. بتعرفي انا ما كنت هي الحلقه متوتر كنت رح فوز بس شوي هيك واحد توترت. انت كيف كنت بتعرف انك حتفوز؟ انا حسيت هيك بصراحه. طيب في سجل قديم السبع بالأحاسيس؟ حلقات اللي كنت زري فيها شو يعني. زري شو بالأحاسيس مرحبا أنا عليكم. كل مرة بس. السلام عليكم. عليكم السلام. بيطلع معي ممنوع تضحك بيخسر. بيلعبوا بيس اخر لعبه 7-1 اللي قبلها 6-0. صح الحكي؟ نفس شو- الدقيقه شو؟ نفس القعده. مين؟ حاطط ستوري كل الوطن العربي شافها. قال لهم يعني انه كذب افضحها خلاه. ميشا شو طلبت مني خسروا قديش؟ 7 لا 5 قلت لي عم خسرته. صح 7 5 يعني تخيل كل هدول اطول منك بسنتي. من يسطونا بيطلع اصغر مني كمان. والله العظيم نجرب نقيس؟ انا خسرت كل شيء لك اطول منه بسنتي. طيب بس هو ماشي. بيلبس كعب وهيك شغلات 13 17 والله العظيم اوكي بيلبس رفيق كفي وهيك. الباقي كتابه تفضل. فقرة السرعة. الضيف بيسأل أسئلة عامة، وأول مين بيرن الجرس وبيجاوب صح بيكسب نقطة، ويلي بيجاوب خطأ بيخسر نقطة. النتيجه 17 ناقص 5. يلا ناقص 5 يلا. ناقص 1 يلا. مين اخترع الميكروويف؟ ما بعرف ليش هيك في مين سؤال. اخترع الشحاطه كونه فهمي أوكي. حاطين الاسئله. مين معقول اخترع يتنقلوا؟ الشحاطه؟ مين هو اللي غنى غنية الصحن دحن بوه؟ انا خادع رافع ايدي هيك وخدعتكم لاني بعرف الجواب. صح بعرف دحن الجواب. بوه. مين؟ اللي هو طالع لابوه. مين احمد المغنية؟ عدويه. معروفه على فكره. وانا بعرف شفت لي الحركه هيك؟ احمد عدوية. من هو أول منتخب فاز بمسابقة كأس العالم؟ انا في فار. طيب يلا لأنه بدكم تعطوني السنة والاسم. طب غير السؤال. شو السنة والاسم واعطيكم الاسم ام اللعيبة. انا بقول لك انا بقول لك بالسنه طيب والاسم. أنا هيك انا بقى هيك أنا السؤال اللي- عندي. الا السنه والاسم انا بالسنه تفضل. والاسم. دقيقة بس خليني اعرف اخبار 1900 وقد ايه 50 والاسم طيب الاسم ما قلته. الأوروغواي. انا لا مو كل حجاوب. الجواب صح؟ 1930 الاوروغواي صح و1938 كمان الاوروغواي. مزبوط. صح. انا عندك كاسين عالم. دولتين افريقيتين بحرف الزين. دقيقة شوي فراش. عشان اذا خسرت يلا. زيمبابوي. ايه الثانية انا هي اللي بعرفها، الثانية اللي بعرفها. زيبوتي. بعرف. زامبيا. صح يعني. بس زيبوتي ما عم لحق. اسم اشهر اكله عراقيه. دولما. صح. طب انا مالي مجهز كده. ما هي عاصمه تركيا؟ اسطنبول. أنقرة. صدمتني صدمتني الذكاء. عدد 10 دول تتكلم الاسبانيه ب20 ثانيه. عدي. اسبانيا، الارجنتين، المكسيك، الاوروغواي، كوستاريكا، شو اسمها هاي؟ كوستاريكا. لك شو في دول بجنوب بامريكا اللاتينيه؟ ليش 20 ثانيه؟ خالد كوستاريكا، الاوروغواي، البيرو،
شوفي دول كولومبيا، الاكوادور، تمام. فنزويلا. خالص هاي عشرة. خالص هاي 20 عشرة. ثانية من لا. 20 ثانية خلاص 20 ثانية. خلصوا الأسئلة؟ ايه يي أنا كمان حبيت هاي اللعبة. طفوا خلينا نكمل. سمعونا هات النتائج. نتائج. 10 فاضي 4 دقايق. لا عن جد عن جد. I'm sorry Dave. ما يهمك. عندي لك انبسطت بس يعني خسران. المجاملات ما انبسطت يعني؟ كلياتنا انبسطنا على ديف، واكتبوا لنا كثير تعليقات حلوه لنا ولمرور شكرا ولكم تغزلوا ببعض انتم عيشوا حياتكم يا اخي. باي. باي.